السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة. اليوم البنات راح ندير معاكم مركز ليمون، وراح ندير معاكم toujours les glaçons تاع القارص ولا تاع الماء. هادو نخدموا بهم الماء، نخدموا بهم كاين بزاف في الانستغرام. ندير كيما نقولوا زنجبيل والقارص والجزر، ندير حوايج ونحطهم في les cubes هادو، نحطهم في ال congélateur كيما نقولوا تاع شهر maximum، شهر، سمانه ما تزيدوش. capturez l'écran. هادو تاع الترك وهادو البنات تاع فرنسا هادو، وبالك عندنا حنا. المهم تلقاهم في les supérettes. يخي toujours يقولوا لي tata وين لقيتي les sachets؟ Les sachets في les supérettes. capturez l'écran وقولوا لهم هادو هما les sachets اللي هبلتيوني عليهم. طلع لي 3 ملايين و300، بعد هبط لي الفيديو، je sais pas علاه، ولا لي 1 مليون 600. المهم البنات هاو capturez l'écran. هادو تاع الترك وهذه la boîte تاع فرنسا. اللي عايشين في فرنسا ام يعرفوهم، يقدروا يجيبوا لكم. دركا نغسل القارص bien sûr بالخل et tout. شوفوا البنات، شوفوا هادو الماء، les glaçons تاع الماء، تحبوا ديروهم ولا تحبوا تحطوا ال citron. بزاف يقولوا لي علاه تحطي ال citron شهر ولا لا؟ هذا شهر، هذا شهر، هذا بيديروا لك اربع ساشيات، une boîte، pas plus. يعني فضل القرص ليه ليه. شوفوا البنات، مركز لازم ما تنحيوش الجلدة هذه، نحيو juste الفوقانيه باش ما يجيكمش بالمروريه. نكمل كيما هكا ونرجع لكم. كي تشريو القارصه البنات شريوه القشرة رقيقه. شوف شوف، هذا القشرة هذه طريه، هذه هي المرة. هذه نحيوها بيديكم، تحبوا بالموس، باه ما يجيكمش مركز العصير يجيكم مداير مر. راكم فاهمين؟ دوكا نرحي باه ما نطولش الفيديو. الناس كل تعرف ترحي، كل وحده ترحي la machine اللي عندها. اللي عندها كيما تاعي هذه ما كان لها تقشر، ما تقشرش parce que تخرج القشور. هذه مادام قشرت نخدم في هذه. هذا مكان normal العادية هذه. شوف هذه البنات، عادية ولا manuelle كيما تحبوا. هيا ما نطولش الفيديو البنات، بعد نرجع لكم ونعت لكم كل شيء. شوفوا البنات، هذه مبشور ليمون، كيله بزوز كيلات سكر، ديروا بالكاس هذا. درت هذه كيله وهذه كيله. دوك نحط هنا زوز سكر وهنا زوز سكر كيما هكا نخدموا. شوفوا البنات، عندكم كيله تاع zeste de citron بزوز كيلات تاع سكر. دركا نزيد ندير الكيله الثانية، درت كيله واحدة، نزيدو نديرو الكيله الثانية. voilà، كيله بزوز كيلات، c'est bon. تخليوه تخلطوا مليح ونروحوا نديروا العصير. تخليوه بنات واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة، ومن بعد نحطوا عليه العصير. وكي نحطوا العصير نخليوه ليلة كاملة باه يذوب لنا هذاك السكر. هذا هو مركز الليمون. شوفوا العصير البنات، دوك نصفيه باه نحطو في les sachets هادو. سمعتي؟ في les sachets هادو. وهادي نخدم المركز. شوفوا بنات، العصير ال concentré هذا اللي رايحين نحطوه على مبشور الليمون اللي بالسكر باه نديرو مركز الليمون. شوفوا هنا بلا ما تقشروها، شوفوا هذه كاملة تطيش القشرة هذه بلا ما تنحيوها، ها هذه تطيش البنات. voilà. البنات شوفوا، هاو القارص اللي نحيناه، لازم تصفيوه باش تحطوه في les sachets لازم. voilà، وهام les sachets تاعنا. شوفوا البنات، هاو المحقن، شوفوا تحطوا كيما هكا، هاي ال sachet وهاو كيفاه صافي. شوفوا لازم يكون صافي. شوفوا البنات، ديما نعاود لكم فيها، هادو ملاح بزاف للرمضان. شوفوا البنات، شوف قلبوها كيما هكا برك، c'est bon. ها قطرة ما تسيح. نزيد نعاود لكم واحدة لا هكا الثقب. شوفوا البنات، 10 دقائق ولا ربع ساعة. شوفوا كيف يعسل، شوف شوف شوف، شتيو كيف يعسل. نجيبو ال citron تاعنا نحطوه عليها كيما هك. هذا هو المركز تاع خلطو، نخليوه ليلة كاملة، ليلة كاملة يذوب لنا داك السكر، ومن بعد نصفيوه ليلة كاملة. من الاحسن البنات نغطيوه bien ونخليوه في الفريجيدير، والغدا نصفيوه ونديرو مركز تاعنا. الله الله، نحتاجوه في السهريات تاع رمضان. شوفوا البنات، هنا القارص صفيته حطيته في les sachets. شوفوا la quantité، مهما ديروا 5 كيلو 6 كيلو ما تجيكمش بزاف باه نتفاهموا يعني، او مش حاجة. وهادو تفضوهم في سمانه pas plus. هنا عندي zeste de citron، حطيت له كيله في 2 كيلات سكر وخليته 10 دقائق، ومن بعد حطيت عليه ال jus، نخليه ليلة كاملة يذوب هذا السكر، ومن بعد نصفيه وندير مركز الليمون، نحتاجوه في سهرة رمضان ان شاء الله في الخير. شوفوا البنات، العصير داب السكر، خليته ليلة كاملة في الثلاجة، دركا نصفيوه البنات. شوفوا دركا نصفيوه هنا. voilà، دركا نصفيه ونرجع لكم. تحطوه في باطا البنات، تكونوا معقمينها وغاسلينها مليح، قفلوها، حطوها في ال congélateur. ها مركز ال citron، واش راح نقول لكم، ها نشربوا كيما هكا البنات، هكا زيدوا حطوها في رمضان مليح. هذا تقدروا توجدوه، هذا حاجة مليحة. voilà، ونحب القارص يا البنات المتعب.